والصلح وإن كان فيه صبر مؤلم فعاقبته جميلة، فالصلح بين الزوجين خير من ضياع الأولاد وشتات الأسرة والفراق، والصلح بين الشريكين خير من إضاعة المال في القضاء وإضاعة صفاء القلب في الشحناء والبغضاء، والصلح بين الفريقين خير من الوقوع في أعراض الناس وشماتة الأعداء والمبغضين، وهكذا الصلح خير، هكذا يقول القرآن الكريم. وقد سمى الله تعالى كما تعلمون صلح الحديبية فتحاً، فقال الله تعالى: إنا فتحنا لك فتحاً مبيناً، مع أن الصلح في ذلك الوقت صلح الحديبية كان فيه ضيق وشدة وألم للمسلمين لأنهم عادوا من حيث أتوا ولم يدخلوا مكة. ذكر في صفات العاقل أنه يحب الوئام والسلام ويكره الشجار والخصام، وقديما قالوا: صلح خاسر خير من قضية رابحة. ومثلما رغب الإسلام أيها الإخوة بالصلح، فإنه رغب بالإصلاح بين الناس. وإني لأتمنى، وهذا أمر أطرحه في كل حين بين أيديكم وأيدي غيركم، إني لأتمنى أن تؤسس جمعية في هذه البلدة ليست معنية بإعطاء المال للفقراء ولا بالاستفادة من مالك في زكاته، ولكنني أتمنى أن تؤسس جمعية لإصلاح ذات البين. هذه الجمعية تتخصص بالإصلاح بين التجار وبالإصلاح بين الأزواج وبالإصلاح بين أفراد الأسرة وبالإصلاح بين الجوار، وهكذا ينفق فيها أحدنا من جاهه، وينفق فيها أحدنا من وقته، وينفق فيها أحدنا من لسنه من أجل أن يوفق بين الناس. كما أمر الإسلام ورغب بالصلح رغب بالإصلاح بين الناس، فقال الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم. كثير من أحاديث الناس ما فيها خير. لا خير في كثير من نجواهم، كثير من جلسات الناس لا خير فيها، كثير من لقاءاتهم لا خير فيها. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. إذا كانت جلساتنا من أجل الصدقات والمعروف والإصلاح، إذا كانت سهراتنا من أجل الإصلاح والمعروف والصدقات، فهناك تكون خيراً. روى أبو داود عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ أفضل من أن تصلي قيام الليل وراء الكعبة، وأن تصوم في كل يوم نافلة، وأن تبني مسجداً وتتصدق. ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة، يعني من النوافل؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، أن تصلح بين زوج وزوجته، أو بين أخ وأخيه، أو شريك وشريكه، أو جار وجاره، فإن فساد ذات البين الحالقة، لا أقول تحلق الشعر، ولكن تحلق الدين.